صباح الخير. او صباح معايا الدري. دابا راه كتسناو ها والديه يجاو. رجلك كضرك واقيلا، رجلو مسكين راه كضر، داك الشيء علاش هو معايا. الاخوان هنايا، اخوان هما الشباب راه معايا. خصنا غير الوالدين ديال هاد الدري عبد الرحيم، الوالدين ديالو. الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين، راه محتاجين الوالدين ديالو باش انه يقدروا يجيو ويديوه. هو راه كاين معانا، ها هو الدري مسكين مسكين، عاد تيضحك هو، عاد تيضحك. اخوان، الله يرحم الوالدين، السيد ها هو معنا، واخا كان شوية حويجاتو، ولكن راه كنتسناو العائلة ديالو بفارغ الصبر انهم يجيو لعندنا باش نقدروا الاخوان نردوه. الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير. وفكرتوني الاخوان، الله يرحم الوالدين، راه وقع لنا واحد الاشكاليه. واحد السيد كان مواعدنا بلي انه غيكري لواحد الناس لمدة عام، الصباح ما جاوبنيش، ما صيفط لي لا message لا والو. دابا الله يرحم الوالدين، انا غن partager هذا الفيديو هذا ديال هذا السيد هذا، وكاين ديال الدري اللي 5 سنين هو مختفي مسكين، ها هو والاخت ديالو، راه تا هما بقاو معنا. الله يرحم الوالدين، غادي ن partager وه اليوم، غادي نحط لها نمرتها هي باش هي اللي تجاوب. انا عندي هاد الدري هذا وعندي ناس اخرين، ما عنديش كي ندير نجاوب، غندير لها نمرتها هي باش اللي باغي يكري يتواصل معها، وانا راه باقا معنا باش نقدروا الاخوان نكريو ليهم يستقر هي والاخ ديالها. ودابا راه غنمشيو عند الطبيب باش تشوفوا كاع اللقطات كامل. اخوان، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير على خير. اخوان، الله يرحم الوالدين، الناس اللي تن partager و تيكونوا محتاجين للمساعده. انا ما عمري صيفط لشي واحد شي message وقلت ليه خويا دير لهاد الناس ولا كري لهاد الناس ولا صيفط لهاد الناس ولا فعل لهاد الناس ولا دير لهاد الناس. الحمد لله عندنا داعمين ديالنا اللي هما في الخفاء تيعاونونا، تيساندونا على الناس اللي في الزنقه. تواصل معايا واحد السيد وقال لي بغيت نكري لشي ناس شي 700 درهم ولا 800 درهم للشهر لمدة ديال عام. قلت ليه ماشي مشكل. كنتواصل على ود واحد الناس، وديك الناس ما عاودوش جاوبوني، ما جاوش. من بعد بان الدري اللي مختفي 5 سنين وختو يتيمه، على اساس اننا غادي نعاونوهم ونكريو لهم. قلت لهم راه كاين واحد السيد راه قال لي شنو شنو شنو، ان شاء الله غيكري لكم مده ديال عام، ماشي مشكل، غير اجي. وراه من كازا اجي، وهما راه معايا دابا في البيرو، حنا دابا 3 ايام وحنا كاينين. دوينا انا وياه، قال لي صافي انا غنصيفط لك ديك البركة غدا ان شاء الله وكذا. قلت له بلاتي نصيفط لك فيديوهات ندوز لك السيدة وشنو شنو. قال لي صافي. صيفطنا له المسائل، ما جاوبنيش، هادي شي يومين دابا ما جاوبش. مني دخلت عليه بنمره اخرى، ها هو مصيفط ليا: السلام عليكم c'est qui كذا كذا المسائل. قال لي شكون معايا؟ هادي نمره اخرى، اذا bloquاني من النمرة اللي قبل. حنا نتصلوا به نشوفوا واش غيجاوبنا، نشوفوا واش غيقول لينا. شو ما هادشي راه الاخوان، والله يتحشوا. السلام عليكم خويا العزيز، كي داير؟ بخير؟ هو طفى ال connexion، سمع صوتي عرفني طفى ال connexion. طفى ال connexion، ها ال connexion طفى. طبعا نعاودو نصونيو له، ما غيعاودش يجاوب معايا، 100% ما غيعاودش يجاوب، حيت كنت صونيت له بالنمرة وبلجيكا، كنت صونيت له بالنمرة عادي normal، appel normal، شاف النمرة ديال المغرب تيسمع صوتي تيبقى ساكت تكاد، او ما غيجاوبش دابا. خويا العزيز، كي داير؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ قول لي، بغيت نسولك الله يجازيك بخير، واش انا دخلت لعندك قلت لك خويا عاون هاد الناس ولا دير لهاد الناس ولا فعل هاد الناس ولا صيفط لينا نكريو شي ناس، علاش قلتي لي غتكري لواحد الناس ومن بعد bloquيتيني من النمرة الاخرى؟ ودابا صيفط لك في هاد النمرة جاوبتي، وعاود صونيت ليك جاوبتي، سمعتي صوتي مشى تقطع. خويا العزيز، ما باغيش تعاون هاد الناس ما تقولش ليا باش انا ما نقولش ليهم، ما تخليش واحد الناس يفرحوا في الاخر انت تكوسرهم بحال هاد الطريقة هادي، راه لا يعقل الاخوان. هادشي ما تيبغي خويا، هادشي ما تيبغي لا الله ولا العبد. كنتي بغيتي دير شي خير ديرو كمل عليه، كنتي بغيتي غا تهضر ولا باغي غير تطلع، هاد الناس راه محتاجين، انا راه ما غطلعهاش عليا. علاش؟ حيت انا راه ما محتاج حتى حاجة الحمد لله، ولكن هاد الناس محتاجين. فرحتيهم وخليتيهم هكا مدمرين، هما معايا دابا هنا في البيرو كنتسناوك غا انت، الاخر انت bloquيتيني من المرة الاخرى، دابا صونيت لك جاوبتيني، سمعتي صوتي وانت تقطع ال connexion. المهم ما عليناش اخويا العزيز، هادشي ما تعاودش ديرو، غتحاسب عليه، كون اكيد غتحاسب عليه. الا ما تحاسبتيش على شي حوايج كبار غتحاسب على هادو اللي صغار، اللي انت في بالك صغار ولكن عند الله كبار. لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي اللي غنقول الاخ، ما لقيت ما نقول الصراحه. اش غتقول؟ واش هو تيقول لك انا غنكري لهم في الاخر، ما تيجاوبناش ومبلوكين. ها هو بلوكاني يعني في الاخر. هاي ها الفيديوهات اللي صيفطنا له. ها السيده الفيديو قال لك صيفط لي، راني صيفط لكم باش نكريو لهم، وهما الناس باقيين حاصلين هنا. وانا راه عندي الخدمه. واحد السيدة ما عطانا مجر في الملحه، بنتها مريضه بزاف وعندها بنت صغير منها حتى هي مريضه. عندنا الاخوان من الدار، يعني خاصنا كيفاش نعاونوا واحد الناس ننتقلوا للناس اخرين. ها الفيديو ديال خوها وديالها. اخوان الله يرحم الوالدين، ما بقاوش ديروا هاد الطريقة هادي، الله يجزيكم بخير. راه هادشي شوف هادشي الاخوان ما مزيانش في مره، وهادشي غيحاسبنا عليه الله سبحانه وتعالى. اي حاجة كنديرو غيحاسبنا عليها الله سبحانه وتعالى. سلام. عبد الرحيم عبد واش طيحه واش طيحه عبد الرحيم عبد الرحيم طيحوا لنا البيرو مساحة الوالدين. كي جاتكم شطيحه؟ قول لهم كي جاتكم شطيحه، قول لهم مليحة مليحة. مساعد الاخوان الله يجازيكم بخير. كما كتعرفوا بلي انه هاد الدري مسكين 5 سنين ومختفي على عائلته، تلقات له الاخت ديالو، الاخت اللي هي يتيمة. الدري البارح لقيناه مسكين تا هو في الزنقة، ديناه يقسم الله الحويجات المسائل. دابا محتاجين حاجة وحده، شنو هو؟ وانه جينا لل centre ديال اختي ميرا، اخصائية نفسية اللي تقدر تحل لنا الشخصية ديال الدراري، نعرفوا شنو خصهم وشنو ما خصهمش. علاش؟ حيت دائما هاد الدراري هادو ملي تيكونوا في الشارع ضروري كيكونوا كيتعاطاو المخدرات، كيكونوا كيديروا بزاف ديال الحوايج. خاصنا نعرفوا الاشكالية ديالهم شنو هي. ال centre ديال ميرا اللي مساندنا دائما هو هذا الاخوان، زميلي عليه باش يعرفوه الناس. الناس اللي تبغي تجي اخوان لل centre راه دائما مساندنا الله يجازيه بخير. ال rond-point الاخوان ها هي الجريدة ديال La Villotte، rond-point ديال La Villotte، الجريدة ديال La Villotte كلشي تيعرفها. كتطلع من هنا هي راه كاينه الشوكة الاخوان. حنا غنمشيو لعندها اليوم غنعرفوا كلشي بخصوص ديال هاد الوليدات هادو. يلا مشيو معايا دور، يلا مشيو اخي رضوان. غندخلوا اليوم الاخوان غنعرفوا كلشي من عند اختي ميرا الله يجازيها بخير. راه déjà في الفيديو ديال ربيع جينا لعندها وبارطاجينا لكم كلشي، شو كيفاش القضية حاولت انها تحل الشخصية ديال ربيع ولقينا الحل. دابا ان شاء الله غادي نمشيو. اجي من لينا اخي عبد الرحيم ورضوان. هادو هما الحالات اللي كاينين دابا الاخوان معنا، نتمنى من الله اننا نلقاو الحل ديالهم. ضروري الاخوان في كل حاله خصنا نلقاو الحل باش نعرفوا شنو كاين. الدري راه قرا مضروب حتى في رجليه مسكين الدري هذا. اجي طلعوا من هنا الدراري تفضلوا. اقامه كوثر الاخوان تطلع من لهنا، هذه هي localisation الوحيدة ديالها. اللي احتاج شي حاجة يجيو مرحبا بكم. كدير داكشي من القلب وكتعامل تعامل زوين وتعامل اخوي. تفضلوا الدراري مرحبا، عليكم السلام ورحمة الله. تفضلوا طلعوا. centre ميرا الاخوان اللي هو دائما مساندنا ومعاوننا على اننا نعاونوا بزاف ديال الناس اللي هما مختلين عقليا، اللي هما محتاجين طبيب نفسي. هي غتحل لنا الشخصية ديالهم، ديك الساعة نشوفوا ان شاء الله الحل. خليكم معنا الدراري. اش تفضل مرحبا بك. زيد الباب، اجي خير زيد، اجي مشي تما، مشي تما، سير تفضلوا ليه. اجي اجي مشي تما، سير هنا تفضلوا. السلام عليكم. اختي مريم كي دايرة؟ خويا توفيق. بخير هانيك، شي مزيان، الاحوال طيبة؟ تنشكرك بزاف، الله يحفظك ليا على اختك. تفضل انت ريحنا، الله يحفظك ليا على السلام اختك. عليكم. مزيان، شكرا على الاستضافة المرة الثانية. زيد سلم. مرحبا، لاباس عليك؟ تفضل. اش تريح، اش تفضل. السلام كي دايرة عليكم. مريم؟ بخير، انت كلشي اللي مزيان؟ تواصلتي معايا واقيلا في التليفون. مرحبا مرحبا. هذه الاخت ديال رضوان. رضوان oui. وهذا الدري اللي قلت لك لقيت البارح في القصبة. d'accord، donc هذا حاله جديدة. حاله جديدة. d'accord واخا. بالنسبة كاينه الاخت ديالو. هذه الاخت ديالو. توفيق. donc نشوف توفيق هو الاول ونشوف من هذاك رضوان، انا هو توفيق. دابا انا هذا راه جاني هو توفيق باش انت تنعرف. الله يحفظك ليه. donc نشوف رضوان. شنو اللي كاين؟ نشوف هذا الولد هذا. صافي واخا، اجي تفضلي انت ريحان. هذا déjà كان في الزنقة، واحد الدري تواصل معايا شي مده ديال 3 ايام، تيقول لي راه كيجي لهنا شي 4 شهور هو تما في القصبة. من بعد الدري قال لي غنتواصل معاك une fois يجي نشدو اجي لي. عيطت ليه ويشدو ماشي 6 العشية، قلت له انا جاي دابا. قال لك شو سميتك؟ عبد الرحيم. عبد الرحيم. نفس السمية لاباس؟ تيقول. مزيان بخير. منين نتايا؟ منين جيتي؟ شيشاوه قال لك. Donc نسبقوا سي عبد الرحيم، اجي تسنانا لتلهيا تريح الاخت ديال الدري باش نشوفوا الشخصية ديالو ديك الساعات. اش تفضل، مرحبا. وسخ شي حوايج كمسخوط. لا لا، بلاش، ريح ريح تما، تفضل. فرحان تلاقيتي بتوفيق؟ ناشط ياك؟ مزيان، الحمد لله. كي جات القنيطره؟ D'accord. عاودي لي شوية على رضوان. اخوان، تنشكروا الاخت مريم اللي المرة الثانية كتساندنا في برنامج من اجل الحياة كريمه، اللي كنجيبوا الناس من الزنقة وكنغيروا لهم الحياة ديالهم لواحد الحياة زوينه. هي كتساندنا، كتعاوننا، كدير لنا بزاف ديال الامور. اخصائية نفسية اللي المركز ديالها في La Villette كما وريتكم الاخوان قبيله، localisation. جميع المعلومات الاخوان راه كاينه في الفيديو، تواصلوا مع اي واحد حتى شي حاجه، مرحبا بكم، حسبوها كوحده من عائلتكم. شكرا اختي مريم. العفو. لا يخطيك. العفو، بالعكس، مرحبا والف مرحبا. وانا كيف تنقول دائما، انت سند لهاد الناس. الله يحفظك. وانا بالمثل بغيت نكون جزء من هذا الاجر هذا. الله يثبتو يا ربي، وان شاء الله كاملين يلقاو العائلات ديالهم آمين يا ويلقاو ربي، الدعم آمين. ويلقاو الدواء ديالهم ويلقاو الناس اللي بحالكم نتوما. تنشكركم كاملين. شكرا لك اختي مريم. شكراً. الله يخطيك. كما كتشوفوا الاخوان، الاخ رضوان اللي 5 سنين هو غابر على العائلة ديالو من بعد ما درنا التشخيص ديال الحالة ديالو، محتاج الاخوان الدعم. هو اصلا ما كاينش السكن فين غيسكن هو والاخت ديالو. داكشي علاش الاخوان غادي نحطوا النمرة الخاصة ديال الاخت ديالو باش تواصلوا معها، محتاجه شوية ديال الدعم. كان تواصل معنا واحد السيد من بلجيكا، قال لي بغيت نكري لواحد العائلة عام. تواصلت معاه البارح، اليوم مازال ما ردش معاه حتى شي حاجه. الغايب حجتو معاه، ما عرفنا شنو واقع. ولكن هاد الناس لحد الان باقيين معايا في plateau bureau، وعندي شخص اخر حتى هو معايا. داكشي علاش الاخوان الحمل شويه، ما نقولوش ثقيل، ولكن شويه، راكم عارفين، على اساس عندنا ناس اخرين خصنا نخرجوا نصوروا معاهم. هو خصو شوية ديال العنايه، خصو شوية انه يتذكر شنو وقع ليه شحال هادي. داكشي علاش حنا محتاجينكم، هما محتاجيننا، حنا كاملين محتاجين الله سبحانه وتعالى. وشكرا لكم، تهلاو ليا في راسكم.